أعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، حصتكم اليومية راب نيوز راها بدات على البريد والاتصالات وعلى الانترنت وعلى ال retard اللي يديروه باش يوصلوا للبراوات. داروا la fête نص القرن ملي استقلينا، مازال مين تصب النو ال réseau يروح علينا. كاين الخدامة وكاين الإمكانيات، في زمن العولمة رانا توالى بالإثبات. شكون المسؤول على الفوضى اللي رانا فيها؟ شكون يقوم بها وشكون يستيكيها؟ كيما العادة راه معانا مراسلنا، نربطوا الاتصال وسط لحرز تبهدلنا. وسط الحومة الشعبية la jeunesse متدورة بيا، عندهم شكايات على ال retard اللي يديروه في الطرود البريدية، عندهم شكايات على ال retard. شباغي نحكي شباغي نزيد نقول، داروا لي ال retard في ال carnet chèque راني كي مهبول. صافي شهر ملي دفعت وراني en attente، راهي تبان لي عند la poste غادي نبني tente. روحوا ولي روحوا ولي روحوا ولي غادي تقعد معلق. ماشينا حبست ماشينا حبست ماشينا حبست خويا على راك مقلق. les retards والانقطاعات في الاتصالات، باختصار علامات التخلف هادو هما وفرات. شكون الخاسر؟ شكون اللي راح حاصل؟ نشرب قرعه ما ونلتقي بعد الفاصل. عاير اللي باغي تعاير، كي تجي مكان له تفرح. انقطاعات الجزائر تكره حتى تكره، انقطاعات الجزائر حتى الفكرون وابقى حاير. دوك تشوفوا الحل، دوك تشوفوا دوك تشوفوا، قتلتونا ب les promesses حياتكم وانتوما تبلوفوا. والان كيما العاده نروحوا للدوار مع بلوفه بن قلال باش يجيب لنا الاخبار. فيري ولا مازال راني باغي نفهم، خلصوني ولا من ماني خارجكم، راني نبالكم نخلص ولا نحرم، راني في عام وانا غير نذبحكم. دار حالي صباح والله غير نعرشكم، وراني عليك انت يا اللي مسمي روحك كنكوم. همالا فهمني ولا خلصني، جيت البوشطة نشكي لقيت مرا تبكي. مالك تشوف يا وليدي، انا في بالي نسيت روحي، خلصة هي اللي جابتني في la poste جراوني. جيت صغيرة كان عندي 20، كنت مخطوبة في الصيف معولين، رانيش بنت ومازال ما خلصت، كبرت بالمقارعة والعريس فحت. شت كيفاه وانت يا تقول لي البوشطة، شت كيفاه والناس قاعدة مزروطة. والآن نروحوا للركن اشكي وبكي، يا نادانا وعلى القزانة، قالوا لي القزانة راه حبسة، يا نادانا وعلى القزانة، قرب العيد والغاشي قاع خالصة، يا نادانا وعلى القزانة، مولات الدار صفت لي على الطامسة، يا نادانا وعلى القزانة، وبغات الشيكولا تاع فرنسا، يا نادانا وعلى القزانة. وهاد الليلي وهاد الليلي صاري مكفس انا كي غادي ندير، هاد الليلي وهاد الليلي غادي نجيب روحي مادامني صغير، وهاد الليلي وهاد الليلي صاري مكفس انا وكي غادي ندير، هاد الليلي وهاد الليلي غادي نجيب روحي مادامني صغير. والان في ركن قلبي وقلبك عند ال boucher، اللي عقلها راه مبوشي واللي قلبها راه متوشي، تقدر تعبر ولا تقول ولا تبكي، كاع les sentiments اللي في الكون فرخهم وارتاح. علاش راكي زعفانة؟ قولي لي علاش ويا واو، تعرفيني نبغيك نسمح فيك عمري لا واو، على بالي باللي غبنوك ضحكوا عليك جوارينا واو، على جالك ندابزهم كاع عليك عمري تنوض القيرة واو، انا بحار عليا واو وانت يا لا ويا واو واو واو، على جالك نتالبهم كاع ونديرهم في السيبلا واو، هاي هادوك اللي jaloux راهم غايرين ويا واو واو، خليهم يقولوا احنا رانا عايشين ويا واو واو، هاي عمري في حلو تقرص كي النحلة، انا بحار عليا والكبده لا، عمري في حلوة تقرص كي النحلة، انا بحار عليا والكبده لا، هاي عمري في حلو تقرص كي النحلة، انا بحار عليا والكبده لا، عمري في حلاوة تقرص كي النحلة. انا بحار عليا والكبدان لوان. من الحب والعشق ونخبطها على جالك عمري، نروحوا للركن اللي نتفكر فيه صغري، مع ذكورة ذكرى الأمورة ورسالة سلام لكل أطفال المعمورة. السلام عليكم، ذكرى تحييكم، كيما العادة جيت برسالة جديدة ليكم. صديقنا طفل صغير عايش في مدينة بعيدة، عندها 10 سنين، سموه محمد ولد حميدة. قال في الرسالة راني نكتب وحاير في مكتب البريد، شوفوا الرخ في الشارع داير، طرود مقيوسين مداوهمش لمواليهم، رسائل المدرين ما كاش لي يحوس عليهم. بزاف الغاشي باش تخلص ليق تبكر، واللي يخلص الناس بالتشنف وجه مخسر. المهم الحالة ما تشكرش، صديقتي ذكرى je préfère ما نهدرش. تبغي تخلص تقارع ب les heures، فهمنا علاش يا سي البروفيسور. بين البريد والزبون قصة ما تكملش، علاش ديما كاين طابور وال guichet ما يخدمش. تشوف التشنف من جهتين، دا مرضي بداك شكون اللي فيهم ال victime؟ هذا هو السؤال، علاش نتصرفوا بلا مواطنة؟ ياك حد ما خدام خوه، وداك chèque ال secours نخرجوا برا كاع نشروه. عدم احترام الدور، عدم احترام الغير، مرات تصرفات غير لائقة من جهتين. يطفوا connexion عيناني من يكتر الضغط، الشعب يقارع والخدامات يحضروا على الطبخ، ونهار les retraités الفوضى تولي بلا وصف، اشياء ملحوظة وتتكرر يلزم فيها الفصل. نشدو ال réseau راح يقول ما كاش نقود، وفيه مرات تجاوز كلامي على الزبون، مرات يفوت حبيبي ولا حبيبتي ولا خوه، مرات يفوت بالزي هذاك اللي عنده نفوذ. مشي من باب النقد نتجنب التعميم، والنصوص واضحة ديما نسمو ال service public، كل واحد في مكانه ما كان خدام على خديم، قضية معاملة وتعايش مواطنين. والآن أعزائي باش نفاجئوا عليكم نروحوا لبحر الفن ونضربوا دورة بكم كما عودناكم في حصتكم راب نيوز، واه نعرضوا فنان، ابقوا معنا ما تروحوش. Bébé تبغي نطيح à genoux، تبغي نبكي برا وسط الناس وخليهم يقولوا، تبغي نهمل تبغي نهبل تاني نقبل عمري، تبغي نهيم في الصحراء وما يجيبولي خبري، تبغي عليا نديرهم كاع انا je m'en fous، لا بغا جنون اللي سكنوا البحر في وجهي يوقفوا، l'essentiel تولي لي puis c'est tout، كي رحتي راح le goût تاع la vie d'un seul coup، خسرت معاك نستعرف راني ندمان، je suis plus qu'un ange ما نغلطش انا انسان، والليلي انا ليلي ولا نهار، كي راني نخزر في الدار بلا بيك تبالي bizarre، سيت نعيش ما قديش c'est plus fort que moi، à chaque fois نبغي نعيط غير باش نسمع la voix، ما نستاهلش هاد الشي انا نبغيك، لا بغا تروحي لطرف الدنيا تلقيني نستنى فيك. And I أعزائي المشاهدين، كما كنتوا تشوفوا معنا حصتكم راب نيوز واللي كان معكم أنا. نشكر حسن الاستماع خوتي، نشكركم كاع. إلى ذاك الحين غادي نديروا اجتماع نهضروا فيه على الموضوع اللي غادي نطرحوه في العدد الجاي باش نتوما تسمعوه. خوتي راسلونا حنايا نشاوروكم على rapnewswah@gmail.com.